السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايبه لكم فيديو حلو قوي، حاجه كده بسيطه وجميله، وحاجه كده بتدوب في البق. هتعجبكم جدا، جربوها. اتمنى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تضغطوا لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا لي الجرس علشان يوصلكم كل فيديوهاتي الجديده. ويلا نبدا مع بعض الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. عندي اللي هو كيس السميد ده او كيس البسبوسه، بحطه كله، وعندي كوبايتين زبادي ومعلقتين سمنه كبيره. بقلبهم مع بعض بالشكل ده. بركن الخليط ده على جنب. عندي شوب الخلاط او مضرب او اي حاجة انا اقلب فيها، وممكن بالمعلقة يمشي، ما فيش مشكلة. بحط فيه 4 بيضات، كوباية زيت، كوباية سكر، كوباية حليب، وبفضل اضرب فيهم بالشكل ده. نحط كوباية، وممكن السكر على حسب احتياجك انت، ممكن كوباية الا ربع، ممكن كوباية. هي عامة بتزقي بسيرم في الاخر. هضرب فيهم حتى لو بالمعلقة وما فيش مضرب او ما فيش خلاط، برضو ما فيش مشكلة. هنزل برضو بكوباية اللبن. طبعا انا سايبه لكم المقادير على الشاشة، لو حابة تصوريها برضو يبقى اسهل لك. خلاص انا لحد ما يدوب السكر. خلاص كده السكر داب معايا. هنزل بالخليط اللي فيه البيض ده على الخليط اللي فيه السميد. بضيف كوباية ونص دقيق، عليهم كيس بيكنج باودر بالشكل ده اهو. طبعا وهقلب فيهم تقلبتين بالشكل ده، وخلاص كده يبقى عندي الوصفة بتاعتي جاهزة. بكون مشغلة الفرن على درجة حرارة 180، وبحطه في الصاج اللي هو اكبر صاج عندي، هو اكبر صينية في الطقم بتاعي، اللي هو التلاتة بيجوا مع بعض دول. اكبر صينية علشان الكمية ما تعلاش معايا، بتبقى هي في سوى البسبوسة، يعني مش بتعلى قوي ولا بتوطى قوي. فانا المقاس اللي انا محدداه ليها، اللي هي الصينية اللي هي اول صينية في الطقم، الصينية الكبيرة اللي هنشوفها مع بعض، اللي هي الصينية المستطيلة. بس كده، وهضيفها في الفرن، وهطفي الشعلة اللي فوق لحد ما تستوي. لو حابة تاخد لون بولع بعد ما بتستوي معايا. هنشوفها دلوقتي وبس كده، وهنطلعها وهنشوفها مع بعض. طبعا انا بقلب بالراحة وتقلبتين كده، بس انا علشان مسرعة الفيديو، علشان وقت الفيديو ما يطولش. اتمنى لو لسه بتشاهدي الفيديو تضغطي لي اللايك وتشتركي في القناة. لو لسه جديدة عندي في القناة، في فيديوهات جميلة جدا كده هنشوفها مع بعض. طبعا انا بنزل بالخليط اللي في الصينية، وبكون دهناها سمنة بدون اي ورق ولا اي حاجة يعني. طبعا بنزل بالخليط كله ده، بس انا بساوي يعني في الصينية دي اكبر صينية في الطقم. ادينا حطيناها في الفرن وطلعت بالشكل ده. طبعا فوق مصفرة كده وحلو قوي. هيكون عاملة السيرم بتاعي اللي هي كوباية سكر على كوبايتين مية ونقطتين ليمون، وبيغلوا على النار. بيكونوا خفيف، بيكون سيرم خفيف او شربات خفيف، وبقطعها وبسقي بالشربات. طبعا بتقطعيها على حسب رغبتك انتي، بس انا بحب اقطعها صغير كده علشان تبقى الواحدة حلوة. احنا بناكلها كده بنخلصها مرة واحدة، ما تبقاش القطعة كبيرة، وبتبقى يعني مش عالية. هنشوف برضو الارتفاع بتاعها حوالي سنتي ونص او 2 سنتي، لو عالية يعني، لو حسب الصينية بتاعتي. شايفين ده الارتفاع بتاعها، مش بتبقى عالية اوي. بس كده وكده يبقى فيديو النهاردة خلص. اتمنى يكون عجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تضغطوا لي اللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا لي الجرس علشان يوصلكم كل فيديوهاتي. وشكرا لمتابعتكم للقناة، وشكرا لاشتراككم، وشكرا للمشتركين عندي ومتابعيني. الف شكر. وبكده يبقى فيديو النهاردة خلص. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.